هايو انيو ازيكم بنكات هايو ازيكم بنكات هايو انيو ازيكم بنكات الحلوين عاملين ايه؟ معايا ضيف شرف النهارده. ايوه انا نور. طبعا يا جماعه تقولوا نور مين؟ نور بنت خالي اللي طلعت معايا في فيديوهات مليون مره زمان يعني. عايزين تعرفوا عندها كام سنه وتعرفوا عنها ومش عارفه ايه. هي هتعرفكم عن نفسها. انا اسمي نور وعندي 11 سنه وعيد ميلادها في شهر 2 فاخر يعني عادي يا جماعه انا عيد ميلادي 25/9 هي عيد ميلادها شهر 2 اخر شهر 2 28/2 او 27/2 وهتم 12 سنه يعني هي اكبر مني يا جماعه. هي عيد ميلادها شهر 2 عيد ميلادي شهر 9 يعني اكبر مني وهي معايا هي في سنه 6 طبعا يا جماعه هي المفروض تكون في اولى اعدادي سي متاخره سنه. طيب يا جماعه قبل بدايه الفيديو تحطوا لايك وشير وسبسكرايب وكومنت وتفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم كل فيديو جديد. وفيديو النهارده هيكون عن ايه؟ هنقضي يوم كامل يوم بلونين. كامل بلونين طبعا يا جماعه ده اول فكره. بس يا جماعه احنا قررنا كل الفكره مختلفه عن الناس بتعيش يوم كامل بلون واحد بس احنا قررنا نعيش يوم كامل بلونين لونين مره واحده. طيب هقول الالوان بتاعتي. انا هعيش يوم كامل باللون البني واللبني. اللبني والازرق يعني بصوا هتقولوا اللونين اللبني زي الازرق يعني فكده فتمام. وهاخد القطين اللي في الجنب ده تمام. ونور بقى هتقول لكم دلوقتي. اوكي وانا لونيني هم الابيض والبنفسجي وهاخد القطين دول عشان هي نصرت عليا في الاوضه. ده اوضتها اكبر مني يا جماعه. والاوضه دي هتكون نص ونص يعني اي لون نختاره هيكون الحيطه مثلا او الارضيه تمام. واللون بقى الاخير هيبقى اي لون يعني مش لون مننا بس ايه كده يعني تمام. فدلوقتي نروح نغير هدومنا ونيجي. جينا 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 جينا. طيب يا جماعه نور اعقل مني ونور كمان عايز اقول لكم حاجه ان نور ارمي. ايوه لو في حد فيكم ارمي يكتب لكم مليون واحد ارمي يا جماعه يعني اكتر من مليون يعني خمسه. اكتبوا انتوا ارمي ولا لا في الكومنتات وبتتابعوا واكتبوا البايس بتاعكم والبايس ريكر والبايس التالت. انا البايس بتاعي يا جماعه كوكي وانا جيمن والبايس ريكر بتاعي جيمن وانا البايس ريكر بتاعي تاتا وانا البايس التالت بتاعي خلاص يا جماعة. ماشي يلا يا جماعة دلوقتي هندهن الغرف وكل واحد هيوريكم هو بيدهن غرفته. التلاجة دي بقى هننزل ونمليها ان شاء الله يعني. طيب ان شاء الله ده في اصلا اكل باللون البني في يا جماعه والله. طيب هننط على النطاطه بقى يلا بقى. وانا بعد ما وقفت ورجلي اتكسرت طبعا اخيرا الاستاذه الفضيله خلصت حاجتها فدلوقتي دي هتبقى الاوضه بتاعت انتم بتاعتي واللي جنبها تبقى المطبخ. Was a little girl afraid of the big white world. She grew up within her castle walls. Now and then she tried to run, and then on a night with the setting sun, she ran in the woods away, so afraid, all alone. They warned her, don't go there. There's creatures who are hiding in the dark. Then something came creeping. It told her, don't you worry, just we'll be right back.
انا رايي اصلا لازم نملي جماعه ثواني انا رايي بيتفرد ما بيتطلبش ماشي عشان بس تبقي عارفه. بصوا يا جماعه بقى اوضتي طبعا احلى واجمل ومامليه كده حاجات اوضتها فاضيه. انا عايزه لعبه ما عندكيش لعبه؟ عايزه اجيب ساعه صح والتكييف نسيتيني التكييف. صح was a little girl afraid of the big white world she grew up within her castle walls now and then she tried to run and then on a night with the setting sun she went in the woods دلوقتي هننزل وهنشتري وهنجيب وهنروح وهنيجي نشتري لبس واكل طبعا طبعا هنروح الاول نشتري الاكل عشان ما نموتش جوا يبقى عشان نجوع. وطبعا هاخد معايا الكاميرا دي عشان اصور لكم كل حاجه وطبعا احلى ما عملتش الاوضه دي. طب يا جماعه هنعملها بقى من وانتم مش شايفين بقى عشان احنا بقى لنا 22 دقيقه ولسه ما بدأناش نتعدى يعني. يا جماعه هنوريكم الحمام بتاعنا ده حمامي زي ما انتم شايفين تحفه وراقي. يا جماعه طبعا جنى مش راضي تعمل لي حمامي تحط لي فيه. طب يا جماعه طبعا يا جماعه ده باب الجرار ماشي ودوات حمام نور المعفن المقرف اللي ملوش ريحه ولا طعم ولا اي حاجه. مش عايزه تحط لي فيه شامبوهات وحاجات. جماعه اما نيجي ننزل والله اما ننزل اما نرجع يلا ننزل يا جماعه عشان ايه ليتس جو. جينا السوبر ماركت يجي. اول حاجه هبص عليها المصاصات عشان المصاصات. طب يا جماعه في الاخر هنجيب الاكل الاصلي الاول فيب جماعه لو سمحتوا ممكن تصورنا. اه ماشي طبعا نحط الكاميرا هنا. اوكي يا جماعه دلوقتي طبعا احنا انا هجيب الشيبسي. طب استنى نجيب الشوكولاته اصلا يا جماعه يلا شنطه وانا عايزه اول حاجه اجيب مربى واللبن. مربى دي مش موف على فكره مش مهم فيها موف في قريبه من الموف ماليش دعوه قريبه. طيب الكورن فليكس عليه دبدوب بني تمام وعليه برضو في دبدوب ماسك جواه حاجه بيضاء. طيب انا عندي السمك اشتري سمك وانا قدامي الرز اجيب رز وكمان عندي حليب الشوكولاته وانا الكيكه بتاعتي فيها ابيض وهجيب طبعا في بيض في بني يعني بني اهو بيض وانا ابيض وهشرب لبن كمان ابيض. طيب وهاكل التوفو الابيض. ممكن تستني يعني انت اخدتي اللبن الابيض ليه؟ اديتهولك انت. انت اخدتي اه اوكي بيض. اوكي انا يا جماعه عايزه اخد التوفو والجبنه برده النستون عشان لونها ابيض ديكا. طيب ممكن انا بقى اجيب شويه حاجات يعني اخد التوفو. عندي دونات. او ماي جاد ده انا عندي عيش وهي ما عندهاش عيش ما شاء الله. تفطر بايه بقى؟ في كرواسون. طيب هجيب شنطه كمان بس عشان الشنطه دي مش مكفيه. استني سيبيلي اي شنطه. جماعه بصوا الهوت دوج. لا وكمان عندي بقى ايه بطاطس طبعا عشان مثلا عندي صينيه بطاطس او حاجه. انا عندي لون ايه تاني يا جماعه؟ انا لون ازرق صح؟ في عصير ازرق اهو. تشينغ تشانغ تشونغ سا با ايدي اي بارل ان تايلاندي سا با ايدي تو تي مي دون لا ميرد تشا با ايدي اه اي تا مي لي منوت واه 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 تو ريبون بلو او بوتو واه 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 اي في لو فو اي في لو ماك toute la night tu attends son appel il t'a mis les menottes ouais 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 tu réponds plus au poteau ouais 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 il fait le fou il fait le mac ouais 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 en boîte toute la night tu attends son appel non il t'a pas jeté de sort c'est toi qui es fait petit costard Louis Vuitton c'est vrai qu'il est beau gosse tu veux l'impressionner en boîte tu sors les loups boutins tu comptes rentrer avec lui mais il s'arrache avec une autre ouais ouais qui est venu à sa table pour rater deux trois revers il te fait mal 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 faut que tu tailles tailles Ça pas aidé, il parle en thaïlandais, ça pas aidé, tu t'es mis dans la merde, tu as pas idée, ah, il t'a mis les menottes, ouais ouais ouais, tu réponds plus au poteau, ouais ouais ouais, il fait le fou, il fait le mac, ouais ouais ouais, en boîte toute la night, tu attends son appel, ah, il t'a mis les menottes, ouais ouais ouais, tu réponds plus au Mobile, on va aller au moule, je sais que le moule, c'est que l'on va faire quelque chose de طبعا احنا اشترينا حاجات كتير جدا فطبعا الفيديو طويل قوي هتلاقوه 30 40 دقيقه فهيقعد ينزل في سنه. وجينا المول طبعا يا جماعه استنوا بقى الجزء الثاني عشان تعرفوه بعد ما رحنا المول عملنا ايه.